والله كنا بعفرين، طلعنا من عفرين من الساعة 6 الصبح، وهلق الساعة 2:30 لوصلنا المعبر. كل ربع ساعة لحتى الدولاب يقلب قلبي من كثر الزحمة ومن كثر السير. هيك عم نريح شوي عبين ما بدنا نكمل.